تبعد مديرية قشن مسافة 140 كيلومترا عن مركز محافظة المهرة مدينة الغيضة، وهي مسافة يتحاشى الأهالي اجتيازها في الحالات المرضية، فيلجؤون إلى إقامة تجمعات في مراكز مديرياتهم وفيها يقيمون مركزا صحيا. لكن المنطقة التي يقصدها برنامج حيث الإنسان هذه المرة بعيدة عن كل ذلك، حيث يحتاج المريض القادم من ماكيب للوصول إلى مركز قشن نحو نصف ساعة، وفي الحالات الحرجة والطارئة قد لا يجد من ينقله من هناك. وحين وصل البرنامج إلى منطقة يعيش فيها أكثر من 2000 نسمة يعتمدون على مهنة الصيد لتدبير شؤون حياتهم، وجد أن طبيبا واحدا فقط يعمل على إنقاذ الحالات وتلبية النداءات التي تصله من المنازل. تنقل بين المرضى من البيوت، أخرج من البيت مثلا الساعة 8 أروح للبيوت. في بعض المرضى بعدم أروح للبيوت متنقلا بسبب عدم وجود مركز صحي في هذه المنطقة، فعالج الناس في منازلهم بحكم الناس يعانوا من فترة طويلة معنا بهذا الشحة عدم وجود مركز صحي منذ عقد من الزمان، فتنقل بين المرضى بين البيوت. هذا معاناة اليومية اللي نعانيها كل يوم الصباح من التنقل هنا بحكم وجود أزمات. معاناة المواطنين أولا واحد بعد مستشفى قشن العام عن المنطقة هذه مسافة 6 كيلو. ثانيا عدم وجود مواصلات والتنقل بين المنطقة والمنطقة، بين المديرية والمنطقة. في هذا المجال الصحي نعاني كثير من الأمور، خاصة بعض الحالات الخطيرة أو بعض الحالات تكون بسيطة جدا مثل الحمى وهذه الأشياء. أحيانا ما نحصل مواصلات، وأحيانا عندما نحصل مواصلات هنا يكون الوقود ما فيش، وأيضا كثير من الأشياء تعرقلك يعني، وأحيانا تحدث أشياء وفاة في بعض الحالات خاصة الولادة، وأحيانا الحميات الكبيرة هذه مثل الحمى، واحيانا ينقلوه الى المكلا. عندما يوصل المكلا يكون عنده حمى شوكيه وهذا يروح. هابل وزين تخا مرأة. اذا في وحده صحيه موجوده في هذه المنطقه بتحل لنا مشكله كبيره من ناحيه العلاجات البسيطه والحميات وهذه والجروح او الاصابات او الصدمات حتى ان شاء الله والسياكل او هذه الاشياء بتحل لنا مشكله كبيره. غريب. بخسر بوم بس عندما مثل تصيب باي حاجه، عندما تاتي للدكتور في الحال او مثل الوحده الصحيه هذه الحال بيخف مرض كثير. وعندما تبقى في البيت انت هنا 3 4 ايام هنا او يومين 3 ايام والعدم مواصلات وهذا بصراحه تتعب. وعندما تكون وحده صحيه بتخف علينا صراحه اشياء كثير. نتمنى والله ببناء يعني او انشاء وحده صحيه مبسطه لفك المعاناة واحتياجات الناس، فنتمنى إنشاء مركز صحي أو وحدة صحية تنفع فيها الناس، يكون فيها عدة أقسام، يكون فيها طوارئ وفيها طب ولادة مثلا، وفي غرفة مجارحة، في هذه الأشياء البسيطة فتسهل على الناس المعاناة. تم اتخاذ قرار التدخل بشكل عاجل، واجتمع السكان في انتظار لحظة وصول موفد البرنامج إلى المنطقة، وهو يحمل لهم خبر إقامة المشروع. طيب، نحن اليوم سعداء أن نعلن لكم عن مفاجأة، فلا داعي الآن لتحمل أعباء السفر ومشقة الطريق للوصول إلى الرعاية الصحية. ستكون الوحدة الصحية على بعد خطوات من منازلكم، فقد قرر برنامج حيث الإنسان الممول من مؤسسة توكل كرمان بناء وحدة صحية متكاملة في منطقة ناكيب التابعة لمديرية قشن. ألف مبارك عليكم. فيك
الخير فعش إحسانك، لا تفقد أبدا إنسانك حين ترى من فعلك أثرا، فالأسعد أنت في أعماقك شيء خير قد يحدث فرقا ويغير، يمنح إلهاما أو قمرا من ضوئك أنت. قلها الآن كل إيمان أن القطر بدء الغيب، وعطائي بذرة بستان، وسعادتنا تكمن حيث يتجلى فينا الإنسان. كون المشهد حولك مؤلم لا يعني أنك تستسلم، يوما ما سيقولون ترى كيف تمكنت، بيقينك ستحقق ما لم يتحقق في هذا العالم، قد تصبح أحلامك قدرا لو بك آمنت. قلها الآن كل إيمان أن النور هو الأبقى، والقادم ليس كما كان، عيني لا تخطئ أفقا، وضميري حيث الإنسان. وما هي إلا فترة قصيرة حتى بدأ الأهالي يشاهدون الوحدة الصحية التي تقام من أجلهم، وقد تابعوا كل خطوة رأوا فيها نهاية لمعاناتهم القديمة، وقد شمل البناء غرفة معاينة وغرفة ولادة وصالة انتظار وملحقات أخرى وسورا لحماية المنشأة، وهو السور الذي ظن الأهالي أنه لن يأتي أبدا. بعد اكتمال المبنى برعاية كاملة من مؤسسة توكل كرمان، بدأت مرحلة التأثيث للوحدة الصحية من قبل مكتب الصحة والسكان بمديرية قشن، لتبدأ الوحدة الصحية عملها في خدمة الأهالي الذين نسيهم الجميع، لكنهم وجدوا الأمل في برنامج حيث الإنسان.
سعيدين اليوم بتدشين أو استلام مشروع وحدة صحية ماكيب المنفذة من قبل مؤسسة توكل كرمان للأعمال الإنسانية. شاكرين القايمين على هذا المشروع. بالنسبة لوحدة صحية ماكيب بتخدم أهل ماكيب كلهم، لأنهم كانوا يعانوا من التنقل إلى مستشفى قشن وإلى مدينة قشن في ظل الظروف الصعبة هذه، تكلفة المواصلات، البلد عايشة في أزمات. فالوحدة هذه وحدة صحية ما شاء الله بين في بيوتهم جنب بيوتهم بتخف عليهم كثير من التعب والمشاوير والتنقل. فيك الخير فعش إحسانك. كما نعرف أن هذه الوحدة الصحية فكت أزمات علي كدكتور أنا وعلى المرضى، بعدم خسارة مثلا مشتقات نفطية والتنقل مسافة بعيدة إلى مستشفى قشن العام، وجود بعض الأجهزة المتوفرة، جميع الأجهزة المتوفرة يكون قياس حرارة ومزاج وزن وفحص جهاز ومغذيات وإبر ومثبتات وكل شيء المستلزمات المرضى البسيطة كانت متوفرة. فنشكر القائمين على هذا الصرح وفك الأزمة الذي كانوا يعاني منها أصحاب منطقة ماكيب. فهذا نشكر كل القائمين على هذا الصرح الجميل. بالنسبة لافتتاح الوحدة الصحية في منطقة ميكيب حلت مشكلة كبيرة من معاناة المواطنين. كان المواطن إذا عنده مريض اللهم يحنب بحق السيارة أو يحنب بالعلاج. اليوم حق السيارة خلاص انتهت. الآن يلا العلاج والعلاج متوفر في الوحدة الصحية والدكتور متوفر في الوحدة الصحية وحلت الكثير من المشاكل. كذلك أحيانا السيل يقطع علينا طريق المديرية أو مركز المديرية أو السوق أو المستشفى، السيل يقطع علينا، هذا ما نعرف وين نودي المريض. السير من هنا مقطوع ومن هنا مقطوع الطريق، نبقى منحصرين هنا. المشكلة هذه الوحدة الصحية فكت علينا كثير وحلت كثير من المشكلة. كون المشهد حولك مؤلم لا يعني أنك تستسلم، يوما ما سيقولون ترى كيف تمكنت، بيقينك ستحقق ما لم يتحقق في هذا العالم. قد تصبح أحلامك قدرا لو بك آمنت. قل الآن كل إيمان أن النور هو الأبقى، والقادم ليس كما كان. عيني لا تخطئ أفقا وضميري حيث الإنسان. هذا البرنامج برعاية مؤسسة توكل كرمان.